وعليكم اخوتي خواتاتي. اليوم رجعنا بفيديو جديد وان شاء الله نتمنى ديروا سبسكرايب ولايك للفيديو، و بيان سور الا كان شي تعليق ولا شي نقد ولا اعجاب نتمنى تحطوا لنا كومونتير. دونك غادي نحط هاد لو بتي ريزومي ديال الالغوريثم كامل، ما دابا غادي ندير غير نصو حيت باش نخدمو غير لا سيري 1 و 2 ديال الالغوريثم. دونك غنتعرفوا اول حاجه على لا ستركتور دان الالغوريثم، يعني كيفاش تكتب الالغوريثم ديالي. لي غران تيتر الغوريثم تكتب حداه لو نون، كتكتب هكا هما راه داير لهم ان سيني بحال هكا. الغوريثم مثلا بي، الغوريثم مثلا ليفغ، المهم على حسب لو بروبليم ديالك. شي كلمه كدل على البروبليم ديالك كتهزلها من ليكزيرسيس عادي نورمال. كتجي لي فاريابل هما المتغيرات اللي كيفونكسيوني ولا اللي كتخدم بهم لا ماشين اللي هو البيسي باش تخدم لو بلوك دانستركسيون، يعني دوك لي زوبيراسيون ولا لي ليني اللي انت طالبهم من لورديناتور. لو ديبي بيان سور اللي كتحط فيه البلوك دانستركسيون اللي كيكونوا فيه زوبيراسيون اللي نفس هاد الهضره اللي قالت لي زوبيراسيون لي les instructions en général، يعني كيف ما كانوا سوا كيكونوا ديال دي زوبيراتور اريثميتيك ولا دي زوبيراتور لوجيك او نيمبورط كال شوز. كنجي ندير فان ضروري بيان سور. هادو هما لي غران تيتر الغوريثم فاريابل ديبي فان. دابا غنتعرفوا الداخل ديال كل وحده. نون دالغوريثم نون دالغوريثم سي بانال، يعني كلشي كيعرفها، يعني ما تحتاج الشرح. فاريابل déclaration de variable et de fonction. Donc هنا غنجيو غنتكلموا على les types du variable. عندنا le premier type c'est un entier. Un entier يعني تيكون 1 2 3 4 etc. jusqu'à l'infini. Réel c'est autre chose. C'est 1 كتكون واحد ونص، 1.2 3، المهم تيكونوا فاصله 1.2.3 حتى الفاصله 9. هذا هو الغيال. وفي اطار الأونتي والغيال يمكن لي نطرح واحد نتكلم على واحد اون بتيت اسوس. هي مثلا الا طحتي مثلا تحط لك اون اكزرسيس وما عرفتيش حرتي واش غتحط لي فاريابل دي زونتي ولا دي غيال. كنصحك تحطهم دي غيال الا ما عرفتيش. اما الا عرفتي بيان سور خصك تحط رقم مجبر ديك الساعه. ما عرفتيش غتحط غيال. علاش غيال؟ باسكو لاحظ بان الاونتي وسط الغيال، يعني من الا ما عرفتيش حط غيال. مثلا الا مثلا قال لك مثلا غتحط واحد الفاريابل اللي هو على شكل دي بيس ولا دي زارتيكل، ما يمكنش تقول اون بيس ونص ولا اون بيس وربع، راه سا نيكزيست با. دونك يا اما بيان سور غتحط الفاريابل اونتي. اليوم غنتكلموا على لو ترويزيام تيب اللي هو البوليان. ملي كتحطوا بوليان ان فاريابل كتحطو بوليان اون بوليان عنده جوج ديال الحوايج، يا اما غياخد فغي ولا فو. فغي و فو، ما كايناش شي حاجه ثالثه. لو فغي كنرمزو ليه بواحد، فو هو الزيرو. كاركتير يعني كيكونوا اونتر جوج ديال لي تيغي بحال هكا، يعني بي واحد بلس ان كاركتير. انا غنفهمكم الفرق ما بين هادي الا سيزيت هادي مثلا واحد اون كاركتير ولا سيزيت هادي اون اونتيير. الفرق كيكمل هنايا. مثلا الا جيت حطيت 1 2 3 اون كاركتير وجيت حطيت 1 2 3 اون غيال، غنشوفوا دابا شنو غيطرا. الا جيت مثلا درت اون اوبيراسيون لا اون جينيرال اون انستركسيون، هنا 1 بلس 2 بلس 3
ولاحظوا هادو راه سون دي كاركتير. شنو غيطرا؟ غيتستفوا بحال هكا، بحال هكا غيتستفوا ليا. ولكن الا شديتهم على شكل غيال ولا اونتيي غنجي ندير 1 زائد 2 زائد 1 زائد 2 زائد 3 إيكال 6 تو سامبلومون. فهمتوا الفرق ما بين الكاركتير والغيال ولا الاونتي؟ دونك ولا ديرنيير دي شوز عندنا اون شين دو كاركتير. شين دو كاركتير يعني عندنا واحد السلسله ديال لي كاركتير، يعني لي كاركتير مجموعين، فهمتوا؟ مي تتكون اونتر دو تيري هنا وهنا. هذا يعني بحال شين دو كاركتير هي مجموعه ديال لي كاركتير. وعندنا اخر ماشي اخر حاجه، مي عندنا لي زوبيراتور اريثميتيك، يعني اللي يمكن ندير وسط لي انستركسيون ديالي. عندنا لاديسيون، لا سوستراكسيون الناقص هذا الزائد، ملتيبليكاسيون الضرب، ديفيزيون القسمه بهاد العلامه. هاد العلامات مهمين، يعني هما اللي غتخدمهم في الانستركسيون ديال الالغوريثم. بحال مثلا راه ما يمكنش دير ليه بحال هكا هادي في لا كتكتب هكا في الكتابه ديال الالغوريثم بحال هاد الشكل هذا. وعندنا مودولو او ريست دو لا ديفيزيون اونتيير، يعني هذا ملي كتجي مثلا تتحط في الانستركسيون ديالك تتكتب 3 هكا. اش كتعني هادي؟ كتعني تو سامبلومون بلا لو ريست ديال 3 على 3 سي فاسيل 1. هذا هي اللي هذا هو اش كتعني لو ريست، سيتادير شنو شاط لك من لا ديفيزيون ديال دو زونتيير. غنجيو عاوتاني غنتعرفوا على لي زوبيراتور ريلاسيونيل او دو كومباريزون. عندنا strictement inférieur à, strictement supérieur à, ou là différent de, كنديرو على point d'exclamation ou égal, égal à مثلا par exemple واحد. ملي غتجي تكتب غتكتب واحد ياك est égal واحد بحال هكا. غتكتب الانستركسيون ديال الالغوريثم، ماشي واحد اتيكالا واحد، لا نو بحال هكا. عندنا inférieur ou égal à supérieur ou égal à. بوغ موا باش نقول لكم واحد الحاجه، كنت المره الاولى في لا دخلت كنقرا كنت ديما تنقلب هادي هنايا، ولكن كان باش تعرفوا واحد الحاجه تديروها في عقلكم، ديما سبقوا هادي عاد ديروا ايغال، سوا inférieur ou supérieur عاد ديروا égal. عندنا لي زوبيراتور لوجيك اللي تنكتبهم في الالغوريثم اي او نو. مي اللي مثلا باغي يدير واحد ليفور، مثلا باغي يمشي بالالغوريثم بعيد باش يقرا لي لونغاج، واحسن حاجه هي تقرا بالانجلي، هي اي اند او هي اور او نو هي نوت. عندنا دابا سالينا لي زوبيراتور لوجيك راسيونيل او دو كومباريزون، شفنا عاوتاني لي زوبيراتور اريثميتيك. دابا غنشوفوا لي زوبيراتور التيرناتيف، سيتادير يعني دوك لي زوبيراتور اللي غنديرهم انايا باش نخدم بهم الالغوريثم ديالي. غنشوفوا حاليا لي ستركتور التيرناتيف. عندنا لا بروميير ستركتور التيرناتيف سي الوغ فان سي، يعني بحال تقول ديك لانستركسيون اللي ضروري تكون سي الوغ فان سي. اش تكون مكتوبه ما بين سي الوغ لا كونديسيون عاد ما بين سي الوغ فان سي تتكون لا بوكل دانستركسيون اللي باغي نديرها انا. ان بتي اكزامبل، غناخذوا ليكزامبل هذا ياك، اللي مثلا هانتوما كما كتشوفوا لي ستركتور تاع الالغوريثم هما
عندنا هما الغوريثم فاريابل ديبي اف 1 اللي كنت وريتهم لكم قبيله. دابا الالغوريثم عطيتو سمي ديال اكزامبل كار سي ان اكزامبل. مثلا سميو نتوما اللي بغيتو. عندنا اكس et y ce sont des entiers يمكن نحطهم ان ريال. مهم غندير الديبي écrire taper la valeur de x de point lire x. دابا غنشرح دابا دو لين هذا. écrire شكون اللي غيكتب؟ البيسي غيكتب l'utilisateur ملي غيطابي لا فالور دو x البيسي l'ordinateur ولا لا ماشين غتقراها x. تفاهمنا؟ ثاني حاجه ملي كنديرو écrire ضروري كنديرو هنا جوج ديال الشريطات فحال هكا. داكور يعني هاد الكتابه هذه كامله هي اللي غتافيشا لوتيليزاتور وغيقراها وملي غطابي نتايا غيقرا لوتيليزاتور على شكل انها اكس. غنجيو عاوتاني écrire taper la valeur de y lire y. هذه مفهومه. دابا غنجيو لا ستركتور التيرناتيف ديالنا. سمحوا لي على الكتابه شويه كنعتذر. المهم تكونوا فهمتوا لو بوت. هذا هو لو كونت ديالي. سي اي سي اكس. لا كونديسيون ديالي هي هذه. نتابعوا هانتوما شوفوا لا ستركتور. سي الوغ فان سي اكس supérieur à y هذه هي لا كونديسيون. الا كانت هاد اكس اللي طابيتي ليا ا لوتيليزاتور كبر من هاد y écrire البيسي غيكتب لوتيليزاتور لو بلو غران سي اكس tout simplement. صافي غيكتب ليه لو بلو غران سي اكس. يعني هاد لو بوت ديال هاد الالغوريثم كامل هو يعطيني ليلومون لو بلو سوبيريور. غندير فان دو مون الغوريثم. هذا ان اكزامبل بسيط بزاف ديال ان الغوريثم.